حي الشعانبة مثل ما انتم شايفين على البناية تحت، يلا علقانين عالم تحت الانقاض. حسبنا الله ونعم الوكيل. الحرب فوقنا وهاك المشاهد عنا، والله شباب الله يجزيهم خير، الدفاع المدني عم وطلعت الاطفال. الله اليوم 27 الشهر. شقد في تحت الانقاض؟ كم عائلة؟ عائلات علقانة، ما بنعرف العدد، الاطفال ما بنعرف يعني. وعنا الله صار 3 شهداء طلعنا وصابين، وشد في ما بنعرف. ياخذ محمد لهنيك لعندي على البيت. ممدوح؟ بنت صغيرة بتصيح، بنت الحسن عرفناها اسمها ما وينه وينه؟ الحمد لله على طول. رجعنا ورا يا شباب، رجعنا ورا في نفس الطيران، رجعوا.